بإخراج خريطة وتصميم خريطة. أنا عندي هدول الطبقات بقوم بإغلاقها. في عندي ماب آخر قمت بتحضيره للماب باكج، لكن أنا بديش أظهر كل المعالم. نخفي طبقة التري، بدي أقوم بإخراج هاي كخريطة. طبعا بهدف السرعة عشان ما نضيع وقت كثير، أنا راح أعطيكم فكرة سريعة على كيف نعمل خريطة معينة. وانتو عند إخراج أي خريطة بتكون بإخراجها حسب الهدف، المطلوب. ننتقل من الداتا فيو إلى اللي اوت فيو. بعدها أنا بقوم من خلال قائمة فايل وعلى البيج اند بريت سيت اب بقوم بضبط صفحة الطباعة. الأفضل أن أقوم باختيار صفحة الطباعة، مثلا بقدر أعملها A3 A4، مثلا خليها A4، نختارها بشكل عمودي أو أفقي، خليها بهذا الشكل مثلا. هي أوكي، أصبحت بهذا الشكل. برجع على أيقونة التحديد، بختار الداتا فيو اللي هو موجود عندنا باسم لايرز، بختار بضبط معين. بدي أشرح شغلة مهمة اللي هي المسطرة الموجودة عندنا هون، شو الفائدة منها. باختصار أنا لو مثلا بدي الداتا فيو حدوده يكون بطريقة مرتبة جدا، بختار المسافة المعينة، بقوم بسحب الداتا فيو عليها. أنا هيك بنقل الداتا فيو أو أي عنصر موجود على اللي اوت بطريقة محددة. أما إذا قمت بإغلاق هذا التحديد، رايت كليك ونعمل كلير، نفس الاشي هون كلير. أنا هيك بصير أحددها حسب الماوس. عشان أضبطها بختار حد معين بمشي عليه، سواء من فوق أو من هاي الجهة. هذه نقطة مهمة جدا جدا. أيضا أنا بهاي الطريقة بقوم بإنتاج نموذج خاص، أنا بقوم باختياره زي ما بدي، لكن موجود عندنا من خلال هذا الشريط بقدر أختار نموذج معين. بقدر أختار هاي النماذج الموجودة عندي بمقاييس معينة أو بأشكال معينة، أنا بقدر أختارهم. لكن إحنا بدنا نقوم بتصميم نموذج. طبعا هذا الشريط الخاص في اللي اوت إذا ما كان موجود عندي، أنا بقدر من خلال أي منطقة فراغ أضغط رايت كليك واختار شريط اللي اوت نوضعه في هذا المكان. بقدر أعمل اكستنت لجميع اللي اوت، أو بقدر أعمل زوم معين. نقوم بإغلاق المسطرة. إذا بختار الإطار المعين، مساحته ومنطقته. بهاي الطريقة بقدر أنا أعمل فول اكستنت. بعديها على هاي الأيقونة زوم إن معين بقدر أزيحه من خلال البان بهاي الطريقة. نيجي على عناصر الخريطة موجودة في هاي الصورة. عناصر الخريطة من خلال قائمة insert أنا بقدر أضيف عنوان تايتل، نكتب أي عنوان بنشوفه مناسب. هنكتب خريطة، بنضيفه بأي مكان. كذلك نقدر احنا نضيف تكست معين. مثلا انا بقدر التكست ظهر عندنا في هاي المنطقة، ونقدر من خلال تحديده بعد نروح على ديليت نحذفه. ايضا بنقدر احنا نضيف نصوص معينة، مثلا مثل
التاريخ، هاي انا ضفت تاريخ اليوم، الديت. طبعا هذا تلقائيا بيجي. جميع النصوص في هاي المنطقة بتكون تلقائية. ايضا الكوردينيت سيستم، نظام الاحداثيات، انا بقدر اضيفه. وبقدر ابني جدول من خلال الاستعانة بشريط ادوات الدروينج، الرسم. يا بختار خط معين، مثلا خلينا نختار خط معين ونعمل بهاي الطريقة لمساعدة في إنشاء جدول. طبعا هذا رسم عشوائي بس للتعلم، للاستفادة. بقوم بإلغاء جميع هدول الخطوط المساعدة. فأنا هيك قمت بإنشاء جدول معين. أيضا أنا بقدر أضيف سهم الشمال مثلا من خلال هذا الخيار النورث أراو. من خلال هذا الخيار بختار طبعا في هذا الخيار المنطقة بيظهر عندي جميع أسهم الشمال. إذا ما ظهروا بقدر أدخل على خيار بروبرتيز، هون بيظهر عندي جميع اتجاهات الشمال. إذا ما ظهروا بكون الماب فيه مشكلة، أنا بقدر أطفيه وأعود أضيفه. لو رحنا على ماب آخر نفتح ماب جديد، نقوم بفتح ماب جديد، نعرف نظام الإحداثيات، نفتح الار كتالوج، نضيف أي داتا معينة عنا، نروح على Layout View ونروح على Insert وعلى اتجاه أسهم الشمال. طبعا لما فتح هون فتح جميع الأسهم، لكن في الماب ما فتح عندي. بتكون في مشكلة في هذا الماب، ممكن لو أقوم بإغلاقه وفتحه مرة ثانية تظهر جميع اتجاهات الشمال. لكن إذا ظلت المشكلة موجودة أنا بقدر أختار السهم اللي أنا بدي إياه. مثلا هذا السهم بقدر رايت كليك أعمل له كوبي وأروح على الماب الثاني وأعمل له رايت كليك ونلصق هذا السهم. عملت أنا زوم لجميع صفحة الإخراج الخريطة، ظهرت عندي بعد ما قمت بلصقها بهاي المنطقة. هاي في حال إنه ما فتح عندي جميع العناصر اللي بدي إياها. بعد اتجاه الشمال أنا بقدر أضيف كيل بار. أيضا موجود عندي جميع الأشكال. الخاصة بالسكيل بار. إذا ما ظهرت نفس المشكلة برجع على الماب جديد، بختار السكيل اللي بدي إياه، بعدها بنعمل له كوبي ونضيفه على الماب الثانية. إذا هذا السكيل أنا بقدر أتحكم بإعدادات معينة فيه. بضغط عليه دبل كليك، نختار الوحدة اللي هي الكيلو، كيلو متر أو متر. نقدر نختار كيلو متر أو متر أفضل. وفي كثير إعدادات وألوان معينة أنا بقدر أضيفها. بترك لكم المجال في إنه تختاروا الإعدادات المطلوبة حسب الهدف، لكن لسرعة الشرح أنا بنقوم بإضافة مقياس الرسم بشكل افتراضي. أيضا نقدر نضيف مقياس رسم آخر كتابي أو نصوص. نختار الوحدة، نخلي الوحدة مثلا سنتي مقابل متر.
كل سنتي يساوي 80 متر. طبعا انا بقدر اغير مقياس الرسم او مقياس الخريطة من هون، نخليها 8000، 1 ل8000 بهاي الطريقة. ايضا انا بقدر اضيف صورة، بقدر اضيف صورة معينة مثل اللوجو، الشعار مثلا، نختار حجمه المناسب نوضعه في اي مكان. واخر اشي موجود عندنا الليجند او مفتاح الخريطة، نقوم باضافته، نختار الطبقات اللي بدنا اياها تظهر او ما تظهر. مثلا انا هاي الطبقة ما بدي اياها تظهر، برجعها، بعدها بعمل نيكست. هون في عنا الاسم، نقدر نغيره او نخليه زي ما هو بالانجليزي، هاي مفتاح الخريطة. نختار الالوان والفونت المعين، نعمل نيكست، فينش، بيظهر عنا بهذا الشكل. علم الخرائط علم واسع، وهو عبارة عن فن في إخراج الخريطة بشكل مرتب وجميل حسب الهدف. لضيق الوقت احنا فقط كنا بالتعرف كيف نضيف عناصر الخريطة وترتيبها وتنظيمها، برجع لكل شخص. وأيضا في نهاية هاي المحاضرة العملية راح يتم وضع روابط للي بده يستفيد على الأرك ماب بشكل أوسع ومتقدم أكثر. لنفترض إنه هذا الشكل النهائي للخريطة. أنا بروح على قائمة فايل، بروح على اكسبورت ماب، بختار التنسيق المعين اللي بدي أصدر فيه هاي الخريطة، PDF أو مثلا TIF. بختار الريزوليوشن، الدقة اللي بتناسبني، بختار المكان، مثلا نفترض على عدي، نختار داخل هذا المجلد، نختار سيف، بكون بتصدير هذه الخريطة. نرجع على الملف مكان الحفظ، ظهرت عنا صورة باسم الماب ArcGIS، نفتح، بنكون بفتح هاي الصورة، بتظهر عنا بهذا الشكل. لكن زي ما انا ذكرت، تنسيق النصوص والالوان وعناصر الخريطة برجع حسب الهدف من اخراج هاي الخريطة. ايضا قبل الانتهاء بقدر انا اضيف شبكة احداثيات من خلال رايت كليك على الداتا فريم اللي انا شغال عليه، وبعمل له بروبرتيز، بختار جريد معين بتنسيق معين واشكال معينة، نعمل فينيش، بعديها ابلاي. هيك ظهرت لنا شبكة الاحداثيات. انا بقدر اغيرها من خلال نرجع على الداتا فريم ونعمل بروبرتيز، اختار مثلا يكون بدل خطوط شكل زائد. ايضا بقدر اعمل له سيمبل معين، بقدر ايضا نعدل على الليبل واماكن ظهورها في الاعلى، في الاسفل، على اليمين، على الشمال، والنصوص الافقية والعمودية. فيها خصائص كثيرة، بترك لكم المجال لتتعرفوا على جميع هدول الخصائص. وأيضا قبل الانتهاء أنا بقدر أضيف إطار على جميع هاي الخريطة، يعني مربع كبير بهاي الطريقة. بعدها بعمل له رايت كليك، بحكي له send to back، نرجع لورا ويظهر جميع العناصر. طبعا هذا اللون الأصفر أنا بقدر أخفيه من خلال بروبرتيز، بدخل عليه رايت كليك وبروبرتيز، بحكي له مثلا بدون لون معين، بظهر عندي بهذا الشكل. بقدر الاوتلاين اختار لون معين او
حجم معين بهاي الطريقة. نعملها اكسبورت سريع، هاي سيف يس. نرجع عليها بنلاحظ انه صار في عنا اطار لجميع الخريطة.